من أول ما بدأت حرب روسيا على أوكرانيا في 24 فبراير 2022 وبدأ معاها توقعات وكالات الأنباء والسياسيين ورواد السوشيال ميديا بيزيد حوالين حرب تانية هتبقى أشرس من حرب روسيا على أوكرانيا. التوقع ده مش جاي من فراغ، ده ناتج عن 70 سنة من التهديدات السنوية المستمرة من جانب الصين ضد تايوان. وأصلا في الوقت الحالي العالم لسه خارج من أزمة فيروس كورونا وركود اقتصادي ضخم نتيجة توقف سلاسل الإمداد، والناس ما صدقت إن الاقتصاد العالمي فتح من تاني وكل واحد رجع لشغله، فنقوم لابسين في حرب روسيا واوكرانيا يرجع الاقتصاد العالمي لسنين كتير ورا. الكل قلقان وخايف والكل بيسأل ماذا لو انتهزت الصين الفرصة وبدأت في غزو تايوان؟ اكيد الدمار الاقتصادي هيأثر على العالم بالكامل، واكتر حاجة اكدت ان هيبقى في حرب بين الصين وتايوان ان الصين من اول ما بدأت الحرب الروسية على اوكرانيا ما وصفتش الحرب ديت على انها غزو، بالعكس دي بتدعم الموقف الروسي جدا، وده واضح وضوح الشمس للمجتمع الدولي. التشابه الكبير بين فكر روسيا والصين بيأكد ان في حرب هتتم بين الصين وتايوان. اوكرانيا اعلنت استقلالها بعد تفكك الاتحاد السوفيتي في سنة 1991، ومن بعدها حلم تجميع الامبراطورية السوفيتية مرة تانية ما بيغيبش عن بال روسيا ساعة واحدة، ودايما روسيا شايفة ان مش من حق اي دولة كانت داخل الاتحاد السوفيتي وخرجت منه انها تشق طريقها لوحدها وتشوف مصلحتها بالطريقة اللي تناسبها وتتحالف مع الدول اللي هي عاوزاها بسبب فزاعة الامن القومي. نفس القصة الحزب الشيوعي الصيني من اول ما حسم الحرب الاهلية في سنة 1949 واسس جمهورية الصين الشعبية في بر الصين، والحزب اللي كان حاكم للصين في الوقت ده اللي هو الحزب القومي الصيني هربوا على جزيرة تايوان خايفين من بطش الشيوعيين واسسوا دولتهم وحكمهم من الجزيرة، وبرضه الحزب الشيوعي مش راضي يسيبهم في حالهم ولا راضي يعتبرهم دولة شقيقة او اي حاجة، ما هو في الاصل هم صينيين برضه ولاد عمهم، بس كل شوية حكومة الصين الشعبية على مدار ال70 سنة اللي فاتت بيقعدوا يرددوا جزيرة تايوان جزء لا يتجزأ من الدولة الصينية، جزيرة تايوان هندخلها في 3 ساعات نشرب شاي بلبن ونرفع العلم الصيني ونرجع. مواجهة لو حسبتها على الورق هتلاقي فعلا الصين تحسمها في 3 ساعات، لكن الحروب ما بتتحسبش على الورق. حرب زي ديت أصعب مما تتخيل، وتكاد تكون احتمالية انها تحصل بالفعل مش موجودة. وهنا بقى لازم نسأل نفسنا سؤالين: ليه حرب الصين على تايوان صعبة جدا ومش سهلة ومش هتحصل؟ وليه الحكومة الصينية الحالية والحكومات السابقة على مدار ال70 سنة اللي فاتوا بيهددوا بحرب مش هيقدروا يبدأوها أصلا؟ هتعرف إجابة الأسئلة ديت في حلقة النهاردة، بس الأول ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل الجرس لو لسه ما اشتركتش، ويلا بينا. لو عملنا مقارنة سريعة بين الصين وتايوان هتلاقي ان عدد السكان في الصين بيتجاوز 1,400,000,000 نسمة، في حين ان عدد السكان في تايوان حوالي 23 مليون، فرق كبير جدا ومفيش اي وجه مقارنة. حجم الاقتصاد الصيني بيتجاوز 18 تريليون دولار، في حين ان حجم الاقتصاد التايواني يدوب 1.4 تريليون. في 2020 حجم الانفاق العسكري الصيني كان حوالي 245 مليار دولار، في حين ان حجم الانفاق العسكري التايواني يدوب 11.5 مليار. تعداد الجيش الصيني حوالي 2 مليون جندي مقاتل و3330 طيارة و59 غواصة، في حين ان تايوان كل اللي عندها حوالي 160 ألف جندي مقاتل و568 طيارة و4 غواصات. اما بقى لو بصينا على مساحة كل دولة فيهم فالصين زي ما حضرتك شايف وتايوان الحباية الصغيرة اللي انت شايفها دي. فعلا على الورق لو قلنا الصين هتحارب تايوان يبقى هتاخدها في 3 ساعات، لكن عمليا الحرب ديت اصعب مما تتخيل. اي حرب ناجحة لازم تتوفر فيها 3 عناصر: تفوق جوي وده هيقوم به سلاح الطيران، تفوق على الارض وده هيقوم به عدد كبير جدا من الجنود والدبابات والمدفعية وكل الاسلحة الارضية، وثالث حاجة بقى تفوق في سلسلة الامداد والدعم. في اصابات هتحصل لازم اقدر اطلعها بسرعة للمستشفيات، وفيه تموين ودعم بقوات جديدة لازم تتمركز في المواقع بسرعة. اي حرب هتحصل ومش معمول حساب عنصر من العناصر ال3 ديت هيبقى اخر الحرب ديت معروف: انسحاب وهزيمة. تعال بقى بص على حرب الصين وتايوان المتوقعة. الصين هتبدأ الحرب بهجوم جوي ضخم، سرب طيارات هيدخل محدد أهدافه تدمير البنية التحتية بحيث يعمل شلل في مفاصل الدولة، طرق هتتدمر، كباري هتتكسر، محطات كهرباء هتتنسف، مستشفيات ومدارس ومصانع كله هيبقى تحت القصف. في 2 ساعات هتكون تايوان اتدمرت بالكامل. لحد كده الحرب سهلة اهي، صح كده؟ لا يا سيد الفاضل، الحرب لسه ما بدأتش. مفيش حرب
بتبدأ وبتخلص بسلاح الطيران. الحرب الحقيقية بتبدأ لما الأسلحة الأرضية تتمركز على الأرض، وهنا بقى العائق الكبير اللي هيواجه الصين. أول حاجة الطبيعة الجغرافية لتايوان مش سهلة على الغزاة. تايوان عبارة عن سلاسل جبلية كتيرة جدا بارتفاعات من 2000 ل 4000 متر فوق سطح البحر. البيئة اللي زي كده اختراقها في الحروب مش سهل. لذلك في سنة 1944 لما كانت اليابان محتلة جزيرة تايوان أثناء الحرب العالمية الثانية، في الوقت ده اليابان رزعت أمريكا ألم مفاجئ وخدت منها الفلبين في سنة 1941. أمريكا بعد ما فاقت من الألم وجمعت قواها عاوزة ترد الألم لليابان، ففكرت في الهجوم على جزيرة تايوان واحتلالها وطرد اليابان من الجزيرة. لكن لما درسوا طبيعة الجزيرة لقوا ان احتلال الجزيرة صعب جدا، لدرجة انهم اطلقوا على جزيرة تايوان لقب حاملة طائرات غير قابلة للغرق. ما هو انت بتتكلم عن جزيرة عبارة عن قمم جبلية بترتفع عن سطح البحر من 2000 ل 4000 متر. الاحصائيات العسكرية بتقول ان كل عسكري مدافع متمركز في مكانه علشان تاخد منه المكان ده لازم تهاجمه ب2 أو 3 عساكر في المتوسط. انما الارقام الخاصة بجزيرة تايوان تحديدا مختلفة. لو عندك 30,000 جندي متمركزين في الجزيرة وبيدافعوا عن أماكنهم، علشان تقدر تهاجم الجزيرة وتحتلها محتاج رقم 1 400,000 جندي مقاتل، رقم 2 4000 سفينة حربية. طيب مين اللي عنده القدرة إن يهجم ب 400,000 جندي؟ صعب جدا. لذلك في الوقت ده أمريكا اختارت إنها ترد الألم لليابان وتهجم على الفلبين بدل من جزيرة تايوان. تعال بقى على المشهد الصيني. إمكانيات القوات البحرية الصينية ما تقدرش تنقل غير 30,000 جندي في كل عملية نقل. طبعا ده من غير دبابات ولا مدافع ولا أي حاجة، بس 30,000 جندي ولف وارجع تاني هات لي 30,000 غيرهم. مش عاوز أقول لك عما السفن تروح تجيب 30,000 تانيين هيكونوا محتاجين يشيلوا جثث ال 30,000 الأولانيين معاهم. أول ما الصين هتاخد قرار الحرب بجدية هيبقى قدامها من 30 ل 60 يوم في مناوشات واستعدادات وشد وجذب وشغل مخابرات. كل حاجة بتبقى معروفة، مفيش مفاجآت. ما العالم كله كان عارف إن روسيا هتدخل أوكرانيا من قبلها بشهر وأكتر من شهر كمان. في الفترة ديت هتكون القوات التايوانية تمركزوا كويس جدا في أماكنهم وزرعوا الألغام للجنود الصينيين. تايوان مفيش فيها غير 13 شاطئ، فالجيش التايواني هيبقى عارف الصين هتنزل قواتها فين وتستناها. القصة مش صعبة يعني. كمان طبيعة البيئة والطقس في تايوان هتخليك تحدد ببساطة التوقيت اللي الصين هتهاجمك فيه. الأمواج بتبقى عالية جدا في الشتاء والأعاصير بتبقى قوية ومستمرة طول الصيف. علشان كده الصين لو هتهاجم مش هتقدر تهاجم غير في شهر إبريل مع نهاية الشتاء وبداية الصيف، أو في شهر أكتوبر اللي هو مع نهاية الصيف وبداية الشتاء. كمان اللي هيصعب الحرب ديت على الصين إن التجنيد الإجباري في تايوان عبارة عن 4 شهور فقط. واحد هيقول لي دلوقتي يا عم إيه اللي العسكري هيقدر يتعلمه في 4 شهور؟ ده الواحد على كده ممكن يلم له 5-6 عساكر في شوال. أقول لك استنى بس، في دراسة عسكرية اتعملت على أنواع مختلفة من العساكر ولقوا إن العساكر أو الجنود اللي هم جايين تجنيد إجباري دول أقل كفاءة عسكرية. ليه بقى؟ لأن هم بيعتبروا إنهم موجودين في التجنيد بيأدوا وظيفة ما بيحبوهاش لفترة معينة وعاوزينها تخلص علشان يتحرروا من التكتفة دي. طبعا ده غير كفاءة الجنود اللي بيبقوا بيدافعوا عن عقيدة معينة أو بمقابل مادي معين. فالتجنيد الإجباري في تايوان 4 شهور بيتعلموا فيهم إزاي يتعاملوا مع السلاح ويبقوا مستعدين للحرب. وده أكدته دراسة تانية اتعملت على الشعب التايواني ولقوا إن 77% من الشعب التايواني جاهزين ومستعدين للحرب في أي وقت. يعني القوات الصينية يوم ما تنجح في القصف الجوي وتنجح في الدخول في العمق التايواني هيتفاجئوا بحائط صد قوي من الشعب نفسه. والنوع ده من الحروب اللي هي حروب الشوارع بتبقى أقوى وأشرس أنواع الحروب. حاجة كمان بتأكد لك إن الصين مش هتدخل حرب قريب لا ضد تايوان ولا ضد أي دولة تانية، إنها ملهاش تاريخ عسكري. الصين في تاريخ إمبراطوريتها الحديث اللي هو من أول ما أسست جمهورية الصين الشعبية ما دخلتش حرب تقيلة غير حرب فيتنام، ودخلت بالفعل واحتلت أجزاء من الحدود الفيتنامية في سنة 1979 وما طولتش هناك وانسحبت تاني بسرعة. يبقى إزاي هتقدر تدخل جزيرة عدد سكانها أكتر من 23 مليون شخص تقريبا كلهم جواهم غل وحقد وكره على الصين حكومة وشعب؟ الموضوع مش سهل. طيب ليه بقى الحكومات الصينية كل سنة بتقعد تردد هندخل تايوان هندخل تايوان؟ هقول لك الصين زيها زي دول كتير من النوع اللي الحكومات بتحب تقعد فيها فترات طويلة جدا، فالحكومة لما بتطول ما بيبقى لهاش أي حجة أو مبرر إنها ما تنفذش وعودها الوردية اللي وعدت بيها الشعب. طيب تواجه الشعب إزاي؟ فين الإنجازات؟ واحدة واحدة الشعب بيبدأ يحس إن الحكومة لسعته على قفاه، فبتبدأ الشعارات الوطنية تقل شوية جوه الناس.
الحكومة تصحيها ازاي؟ تفهمهم تاني ان الجزيرة بنت التت ديت سمحت للسفن الحربية الامريكية انها تعدي من مضيق تايوان، والجزيرة بنت التت ديت هي العدو الاول لبلدنا وبتتعاون مع امريكا ضدنا. شعارات، مجرد شعارات وخطب رنانة الحكومة الصينية بتفضل ترددها كل سنة على الشعب علشان تشحنهم تاني بالوطنية وينسوا خالص الوعود الوردية ويصطفوا خلف الامبراطور لمنع الخطر اللي جاي عليهم من جزيرة تايوان. في الاخر الصين لو هتحارب تايوان هتحاربها اقتصاديا، هتحتل ببساطة الجزر الصغيرة المحيطة بجزيرة تايوان وهتفرض عليها حصار بحري قوي، انما عسكريا صعب جدا ويكاد يكون مستحيل تحصل حرب بين الصين وتايوان في ال10 سنوات القادمة. في النهاية لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وشير وتضغط سبسكرايب وتفعل الجرس. سعدت جدا بمشاهدتكم، تحياتي لكم واشوفكم دايما على خير.